مكر، مرحبا بك على ارب سبور. مرحبا بكم. باش نحكيو معاك كلاعب سابق للترجي الرياضي التونسي، باش نحكيو عن مباراة الترجي الرياضي التونسي والنادي الرياضي الصفاقسي. باش نحكيو على الشوط الاول، كيفاش شفت الترجي الرياضي التونسي وكيفاش شفت النادي الرياضي الصفاقسي؟ في الشوط الاول كان الترجي متمكن من اللعب في مناطق النادي الرياضي الصفاقسي وتحصل على عدة فرص، معناها كان تسمح له باش يسجل أهداف، لكن الحظ ما كانش حليف الترجي. والمباراة هذه نتصور معناها الأقرب في الشوط الثاني الترجي بالفوز إن شاء الله. تشوف الترجي الرياضي التونسي في الشوط الاول قادر الشوط الثاني باش ينجم يزيد اكثر، ولا باش تحاولوا باش يلعب، ولا تخيلوا باش يلعب بالتالي الترجي؟ الترجي التونسي عمره ما يلعب من قبل، عمره ما يلعب يوخر معناها المناطق نتاعو، ديما معنا فما اهداف معناها يقوم بها المدرب، معناها التكتيكيه تكون ديما موجهة للهجوم. كيف شفت النادي الرياضي الصفاقسي؟ النادي الرياضي الصفاقسي ما خرجش من الميدان نتاعو، معناها من شطر من الستيره نتاعو، حاول باش يلعب مهاجمات معاكسة، والترجي كان بالمرصاد، ومعناها تو لحد الان الترجي متمكن معناها من المباراة في يديه، وان شاء الله معناها مع تسجيل هدف ولا اثنين تكون احسن الترجي ان شاء الله. شكرا لك. شكرا للجماعة اللي قاعدين وحموز.